ما تنسوش تتابعوني على فيسبوك وتيك توك وانستجرام، وتعملوا لايك واشتراك للقناة. كان موسم ممطر والبرق فيه كان قوي. صحي راج من النوم وخرج للبلكونة يشرب سيجارة. بص على الغابة اللي كانت قدامه. حس بخوف شديد لما شاف ظل شخص واقف بيبص عليه. حاول يشوف ملامحه لكن المكان كان ضلمة قوي، وفجأة اختفى الظل. فضل راج يبص في كل مكان عشان يعرف الظل راح فين. بس ما كانش فيه حد. قال لنفسه ممكن اكون بهلوس في الوقت اللي كانت عينيه لسه بتدور على الظل. وبعد مدة كان خلاص اقتنع انها هلوسات. من 30 سنة في قرية رامبور حصلت حادثة مؤلمة خلت الكل مذهول. في شخص قتل أصغر أبناء عائلة شاه. لقيوا جثته في الغابة اللي جنب القرية. كان جسمه في حالة وحشة جدا، ده غير انه كان مكتوب عليه تعاويذ غريبة. وعلى خده كان فيه علامة سودة كبيرة. اتقتل بضرب مسمار كبير في راسه. مر كام يوم على الحادثة ولقيوا جثة طفل صغير في القرية. كان مقتول بنفس الطريقة. القرويين ما كانوش قادرين يوصلوا للي بيقتل الأطفال دي، ولا عارفين سبب قتله ليهم بالطريقة البشعة دي. كانوا غضبانين جدا وفي نفس الوقت كانوا خايفين. عدت شهور قليلة اتقتل فيها 7 أطفال بنفس الطريقة. القرية كان مليها الصدمة والذعر. في وقت متأخر من الليل كان راج راجع لبيته اللي كان قريب من الغابة. الهدوء كان مالي المكان. شاف واحدة ماشية قدامه ومغطية وشها، كانت رايحة في اتجاه الغابة. هي دي نكوشة؟ يا ترى رايحة فين في الوقت ده؟ بدأ راج يمشي وراها. جات نكوشة القرية من كام سنة
ما كانش ليها حد في العالم، عشان كده كانت عايشة وحدها. كانت دايما حديث الناس في القرية بسبب انها لما بتمشي بتكون في خفافيش ماشية وراها، لكن رغم كده كانوا الأطفال دايما بيعجبوا بيها. دخلت نكوشة الغابة وراج كان لسه ماشي وراها. فجأة حست ان في حد وراها. وقف راج واستخبى ورا شجرة. لما لفت نكوشة ما كانش في حد. كملت طريقها وراج مشي وراها. كان حاسس بالقلق وهو بيفكر في الأسباب اللي ممكن تخليها تمشي في الغابة في الوقت ده. وهو ماشي وراها لقاها دخلت كوخ صغير. راح يبص عليها. اللي شافه ذهل عقله. شاف طفل صغير نايم على الأرض وفاقد وعيه، ونكوشة قاعدة تردد تعاويذ وهي ماسكة مسمار وشاكوش في ايديها. رؤيته للمنظر ده خليته يحس ببرد في جسمه، لكن بسرعة اتغيرت مشاعره الغضب شديد وصرخ فيها: نكوشة، كنت انتي كل ده؟ سمحنالك تفضلي في القرية، لكن انتي خاينة. في اللحظة دي كانت نكوشة مرعوبة. خدت دمية كانت جنبها وحضنتها، مسكها راج من شعرها وجرها للقرية. حكى الموضوع كله لأهل القرية. اتصدموا وقرروا يروحوا للكوخ يتأكدوا. ولما راحوا لقيوا الطفل نايم على الأرض وفاقد للوعي. تدخل راج والقرويين أنقذ حياته. في نوبة من الغضب انتهى الأمر بالقرويين بضرب نكوشة لدرجة إنها بقيت شبه ميتة، ما كانتش بتعمل أي صوت، كأنها مش حاسة بالألم. سألها القرويين كتير عن سبب قتلها للأطفال وليه كانت بتقتلهم بالطريقة دي، لكن نكوشة ما نطقتش ولا كلمة، كانت ماسكة دميتها بس. قربت تموت ومع ذلك محدش عارف سبب قتلها للأطفال. وفي لحظة ماتت نكوشة وفضلت قصتها لغز محير القرية. رمى القرويين الدمية بتاعتها بعيد في الزبالة. سحبوا جثتها للغابة. ولعوا فيها بعد ما حطوا عليها بنزين. ورجع كل واحد فيهم لبيته. كانت نكوشة عارفة ان نهايتها هتكون القتل، عشان كده كانت دايما بتدور في اللي ورا الحياة والموت. مطرت بغزارة اليوم ده والبرق كان شديد. في الضلمة كانت دمية نكوشة في وسط المية.